راحنا مع الأطعمة. سعد رمضان على الأبواب والكالينتي ديالنا. راحنا الإخوان مع الأخ ديالنا اللي يكون قدام الأطعمة في السوق ديال كاسابراتا. الفيصلي ديالنا هو كذلك تبارك الله عليه. السلام عليكم. راحنا الإخوان تبارك الله ما شاء الله مع مولينا. ثمن جد مناسب فيهم، كيبقاو 700 درهم على الأخ ديالنا عبد الله. إدريسي تبارك الله. أنا عندي كيطلع شي واحد فيهم يديه. هذا ما شاء الله. راحنا الإخوان فريخات ديال مولينا ما شاء الله. الثمن ديالهم مع الأخ ديالنا عبد اللطيف كيطلب فيهم 75 70 يبيع. هذا تبارك الله ما شاء الله. حكي بالي عبد اللطيف عايز يعطيني تاع عبد اللطيف داو كيفوتوا والله إلا كان دار معاك. من مرة أخرى يا أخو العظم عمل له إيه هيدا زرطان. راحنا الإخوان أناناس تبارك الله ما شاء الله. كاينة شي فريخات هنايا ديال فيشر، الثمن ديالو 140 درهم. الروزة الإخوان 200 درهم. كاين هاد الروزة كاين فيشر هنا الثمن ديالو 170 درهم حبة. هذا الإخوان اللي بغا شي حاجة يتواصل مع الأخ ديالنا عبد اللطيف. راحنا الإخوان شحال؟ هشام تبارك الله عليك يا هشام. دابا 700 نقول لك النمرة تقول لي ما حاطاش. لا هادي هذيك الساعة أنا نتواصل معاك على حساب. هادي جيبوا راك صاد الدار أخاي والله تجيبوا راك صاد. 150 درهم عند الأخ ديالنا عبد العالي. 150 درهم عند الأخ ديالنا عبد العالي اللي غني عاد سالم. لا دايما حاضر ناظر. لا حق. وهذا 120 درهم. فيرو 60 درهم دابا حاليا. ما شاء الله 30 درهم. راحنا الإخوان مع الكاميرا. شي حاجة النمرة ديالو 041 73 68 23 عند الأخ ديالنا اللي غني عند التعريف. تحيات ونقوزو معكم الإخوان عاوز هنايا. كاميرا 120 درهم. راحنا الإخوان خير موجود. راحنا الإخوان مع الشاق الحسن تبارك الله ما شاء الله. شحال وهذاك تحتاني مرة شحال ضارب النمرة ديالو. تحياتي ليك. راحنا الإخوان اللي بغا مرحبا اللي بغا مسلم ما شاء الله تبارك اتصل بالأخ ديالو. راحنا الإخوان 180 درهم. بس مواقينا سير لا باينة. راحنا العشاق ديال السما ما شاء الله فويل. كاينة شي بركة هنايا ديال البيل راهي فين عند الأخ ديال نعيمة ديال
بيل ديال الثمن ديالها ايمن. حنا الاخوه فريقه 300 عند الاخ ديالنا ايمن 50 درهم. لا غلا على مسكين. حنا كنتواجدوا في السوق ديال كاسابلانكا غالي عند السلام. إلا تكيور هذا ما شاء الله ديالك يا عماد شحال تخاوى؟ حنا الاخوه 70 درهم. عرفت دابا انا نسقسي لا انا نسقسي دور لا دور انا خياسين شحال ضرب هذا يا الثمن ديالو خاي ابراهيم. حنا الاخوه 200 درهم مع الاخ ديالنا ابراهيم. نمساو ولا كيلو شحال الثمن ديالو؟ 180 درهم. هذا ياك 100 درهم الاخوه عند الاخ ديالنا ابراهيم. مرحبا فوالا كاع تبغى شي حاجه الاخ ديالنا ابراهيم اللي جات فيديو الصاد. والله كاين شي فواياجور هنايا دمزيو تبارك الله شي العين تبارك الله عمر. هادو الاخوان ديال الطلاق هادو اللي بغى شي حاجه مرحبا كاينه كل بلاد زمان. سلام احنا الاخوان اللي بغا شي فريقه احنا تبارك الله. احنا الاخوان مع الحسون جمال شحال الثمن هذا بخالتي؟ 300 درهم. شحال ضرب فوق في زاده 6 شهور. احنا الاخوان 6 شهور والطريق تبارك الله اللي ماشي واللي ما جي بلديه وهي باينه فيه. هو عام الضفرين ديالو هذيك النمره ديالو 07 17 58 41 85. اخوان اللي بغى التكيور هذا يتصل بالاخ ديالنا وكاين الخير عنده تبارك الله لحد دابا قليل كاين العشاق ديالو. اخوان تبارك الله ما شاء الله الله يبارك وصليوا على النبي. حنا الاخوان واحد العشاق ديال التقليد في الديكور. كاين الكار ولا انت النمره ديالو 19 يا احنا الاخوان 19 تبارك الله. النمره ديالك اصاحبي 0622 70 97 98 14. عاودي النمره حتى 0622 70 98 14. الثمينه ديالو شحال كتراوح؟ جوج بيهم. احنا الاخوان 25000 ولا 19. تحياتي للجميع. واحنا مع الاخ ديالنا ابراهيم. تحياتي للمنبر. شنو هذا ابراهيم الزنزانه ولا؟ تبارك الله ما شاء الله. شحال التكيور ابراهيم صوبيان؟ وهذا احنا الاخوان 150 درهم ما شاء الله. التكيور ابراهيم شحال الباكادي؟ الحاجه اللي كانت فيها عيني انا كتقول لي ماشي فيها ما عرفتش الا هي. احنا الاخوان تبارك الله مبغاش يبيع لي. احنا الاخوان كاينه واحد كابينو تبارك الله ما شاء الله. شحال الثمن هذا الشيء؟ 300 درهم. يا وخاطي لي النمره ديالو 06 58 11 21 99. اخوان اللي بغا التكيور هذا النمره حنا حاطينها لكم ما شاء الله بالمستوى. احنا الاخوان طريقه ديال الفريزي ما شاء الله. الثمن ديالها 400 درهم. خاي محمد شحال طريقه كناري؟ يا قولي مخلطين يا هايدا تكار بوحديتو شحال يا محمد؟ 25 هايدا هادي 25. صحيح خاي محمد. هادو بولون يا شحال الثمن ديالو؟ 600 درهم.
وهذا خاي محمد اللي قدامه صبيانوس هادو اوكي هايدك يا بابا 500 كار هذا خاي محمد وهذا خاي محمد هنا صبيانوس يا احنا الاخوه كيشي طريقات ديال بلانك اللهم بارك حليب الثمن ديالهم 600 درهم فين الساحه ديالو هذا واحنا الاخوه باقي معكم في السوق الجديد ان شاء الله. هاد كارت فواياجور محمد مطالق يا ريسي محمد شحال؟ هذا شريناه هذا تبارك الله ما شاء الله هو هذا يا شحال ديك باريخه محمد؟ تبارك الله الخير. الجعفري كما قلنا السيمانه اللي فاتت 100 درهم باريخه صافي. وانا مع مزوري ديالنا عنده واحد الكار مدريسي تبارك الله ما شاء الله كيتار ياك نمشي ياك مزوري يا قول لي مدريسي عندك دابا بحال الصديق ديالك ياك نمشي ياك مزوري طيروا مزوري تبارك الله فين ما مشى كيتبعوا ها شوف تبارك الله شوف طيروا طياره خاوه ديالك الله يا خاي